خوتي خواتاتي، السلام عليكم. معكم سماح الأيوبي الملقبة بلا ثقة في عتيقة. بسبب كورونا أنا في البيت كونفيني حتى أني لا أخرج، ولكن الحمد لله مستورة ماديا، ولكن أحس الفراغ يقتلني. ولكن الحمد لله هذا الفراغ حولته إلى تفاؤل، لأنني أصبحت كثيرة الملاحظة والتساؤلات، وقررت كل ما جاتني شي فكرة نتقاسمها معكم. هذه المرة الموضوع ديال الحلقة هي الأزبال المتراكمة في الشوارع والسلبيات ديالها على الصحة ديالنا، والمشاكل اللي غادي نتعرضوا ليها وتعرضنا ديجا إليها. وما نساوش الحيوانات والطبيعة، ولهذا جاتني هذه الفكرة. ومن هذه المبادرة كنبغي نشكر صديقتي في العمل، كريمة من أصل جزائري. هي كانت هذه المبادرة ديما كتورينا لي فيديو، هي بناتها كتوجد لهم واحد الطبلة، بناتها كيديروا لي طرافو مانويال، ديما تلقاهم كيجمعوا هذوك لي بيتيت بوتي، دوك الكارطونات الصغار، القريعات الصغار، ديما تلقاهم يديروا اون ميزون بالكارطون، تلقاهم يديروا اون كويزين، يرسموا بالبابي بالكارطون، ديما تلقاهم دايرين عندهم واحد البواطه دايرين فيها كاع داكشي الغوسيكلاج، وديما تلقاهم في واحد الطبله بحال مثلا يكون السبت ولا يكون العطله ولا ما كانوش خارجين، ديما كتلقاهم بناتها ils s'ennuient pas à la maison et en même temps ils sont occupés à faire des travaux manuels avec quoi, avec les emballages, c'est-à-dire ils font le recyclage. كيحاولوا هذاك الشيء الكرتون والقرائي اللي غادي تلاح كيحاولوا هما كيعوضوهم يديروا حوايج اخرين، بحال في الكوزينه قالت لك كيصوبوا دي بواط كيديروا فيها لي فورشيت، يديروا فيها داك السباغيتي، يديروا فيها المهم، ولا ديال لي بواط رونجمون ولا الشومبر ديالهم كديكوري ليهم لا شومبر ديالهم بدوك لي طرافو اللي كيديروا بناتها. وفريمون ملي كتورينا لا شومبر ديال بناتها ولي طرافو اللي كيديروا بحال مثلا في لا كويزين كيساعدوها، زعماك فريمون كنلقى هذه المبادره من عندها. زعماك جزاك الله خيرا اخت كريمه اللي كنتي كتصنتي لينا، جزاك الله خيرا والله يسترك. هادشي اللي غنقول لك، زعماك مبادره يا ريت زعماك كاع لي مامو يديروا بحال هكا مع اولادهم، منهم الوليدات ما يخرجوش للزنقه، منهم انهم يعني كيديروا شي حاجه في الدار، يعني حتى من ناحيه لي بيتيز ودوك داك كومون ديريج المشاكسه وداكشي كتكون موان، علاش تيكونوا كونسونطري اوكوبي. ميرسي. وانا غنوريكم مثلا بالقرائي اش كندير في يومي ما كيكون عندي تنام. مع دابا انا جو سوي اون كونفينمون، يعني بالنسبه للخدمه جو بو با ترافايي باسكو عندنا كورونا في ليكول اللي خدامه فيها. الوغ دابا حنا باكين كونفيني على ميزون، الوغ بور موكيبي باش نحاول نعمر الوقت ديالي. انا باغ اكزومبل وليكم هذه لا بواط ديال السبرديله ديال ولدي، فهمتي شوف اش دايره فيها باش تعرفوني. دايره ان كوان دو رونجمون، هما اللي كندير فيها الماتيريال، هو الكوتر، فيها لي سيزو، فيها البيستولي ديال لاكول، فيها دوك لي بير باش كنديكوري، كندير فيها كلشي. نعطيكم مثلا، شوفوا اش قدرت ندير بهاد القرعه. خديت قرعه هي صغيره قطعتها من النص وزوقت، قطعت بالمقص هنا. ها انت واش درت هنا بسيدي هو اللي ملصقه لتحت، بالسيدي لصقتو لتحت باش لصقتو بالبيستولي هاد لاكول كتشد مزيان، يعني لاكول فورت. وزوقت هادو باش زوقتهم يا اما ديروا نتوما البيستولي هاد الزويقات هادو هما عندي، هادو راه كيتشراو فوالا. زوقت انا، يقدروا وليدات حتى هما يزيقوا. شوف هنا بالغطاوات ديال هذا ديال القراعي، شوف هادوش تقدروا دير بهم، نقدر ندير فيهم يعني بزاف الاستعمالات. شتي هانت، vous trouvez pas que c'est beau؟ ها
اش غيعطينا؟ نقدروا نديرو فيهم ستيلوات، نقدروا نديرو فيهم بزاف د الحوايج. انا جو في اوفرير سا مون فيس، غادير فيه ستيلوات والكريون ديال الدار اللي كيدير بهم لي دوفوار. مثلا ها نتوما هنا قرعه صغيره وفيها سيدي صغير، ها هي قطعتها. انا غنوريكم كيفاش درت. درنا هاد اللوايات. هذا العقيق، هذا عندي دي بيرل، لصقتهم بديك اللصقه البيضاء ولا بالبيستولي باش كتشد. ها انت مع سيدي، ها فو تروفي با كو سي بو. ها انت، ها هو الراس ديال القرعه، وبس صبغتهم بهذا بالصباغه والغوش. ها ديك لا بومب. ها كذلك شوفوا هنا، شوف اش درت. قرعه هي مقلوبه، شوف يعني تقدروا، ها هي درتها على شكل ورده. ها هو قدروا الدراري الصغار يديروها ميو كو موا. هذه كذلك عندها عدتي انا، نقدر عندها بزاف، نقدر انا نديرها ان بو ديال بلانت، نقدر ندير فيه تراب وندير فيه وريدات. عندي البالكون دي بلاص ديال لي بو. هذه مثلا كاينه هذه لا ميم شوز، ها هي بالسيدي صبغتها بهذه ياك ولا لا. كذلك شوف هنا، شوف هذا هذا غندير يدير ان بو، وكاين كل واحد يقدر يدير اللي بغا. ها انت هنا انا جي جوي هذيك لا بانتور، درت لا بومب وهاد الصفر درتها غير بليك لا بانتور، غير خربقت نيمبورط كومون. regarde que ça m'a donné. Mais vous trouvez pas que ça vraiment c'est très joli? Alors regarde، انا كنجي نغوسيكلي هادشي ديال البيض، هادشي ديال الكارطون ديال البسكوي ديال السيريال، وكندير بيدي بواط دو. انا نعطيكم مثلا مازال دي زيكزامبل تشوفوني اش صوبت بهاد بالقراعي. qu'est-ce que je peux faire? Je fais beaucoup de choses. Vous allez aimer. Vous pouvez décorer à la maison. Vous pouvez même vendre. Si vous êtes mieux que moi, vous êtes capable, vous pouvez faire mieux que ça. Vous pouvez même faire don aux familles, donner aux anniversaires, donner comme surprise aux enfants. Yani, vous pouvez faire, il y a plein de choses à faire.